السلام عليكم خوتي حبابي صحابي الناس ديال قناة رصاص الشعب. جيت اليوم وجبت لكم الجديد ديال مدينة بوسكورة، وهذا هو local technique اللي ركبنا في هاد la piscine ديال مدينة بوسكورة، اللي هو ال métrage فيه 3 على 7. لاحظوا معايا مشاهدي الكرام، مشاهدين قناة رصاص الشعب، راه حنا دائما كنحاولوا نجيبوا لكم الجديد، والجديد هو اللي كيخلي الاستمرارية. كيف ما كتشوفوا الحمد لله راه حنا خدامين يعني في جميع المدن المغربيه، وكنديروا خدمة نقية وخدمه في المستوى، وبزاف الناس اللي كيعيطوا لينا يعني وكيتواصلوا معنا، وكنعطيوهم ال devis ديالهم وكيعجبهم الحال يعني، وكنخدموا معاهم وكنعطيوهم خدمة يعني في المستوى. راه ماشي خدمة عشوائية ولا شي حاجة ماشي هذيك، راه دائما كنعطيوهم خدمة نقية وخدمه اللي ترضيهم، الحمد لله والشكر لله، وترضينا وترضي الله عز وجل. وبالنسبة للسلعة اللي كنخدم بها انا، راه دائما كنقولها لكم، راه يعني كنخدموا ب Astral Pool. ها هو ballon filtration ديال Astral Pool اللي هو ديال 600، وعندنا هنا بولبه ديال عود، ها هي Astral Pool، والبالون حتى هو Astral Pool. وبالنسبة لل PVC اللي كنخدموا به راه كله 16 bar. لاحظوا معايا المشاهدين الكرام، هذا هو local، وهذا اللي كتشوفوا فيه الفوق بال collier بمسائل داكشي قانوني ومستف على حقه وطريقه. هذا راه vidange بال clapet ديالو، وهاد البولبه حتى هي اللي هي Astral Pool ديال الشلال ان شاء الله باذن الله. ها هي الطريقة ديالو كيفاش داز، خديناه يعني من les bancs de fond، يعني الكاع ديال la piscine، وجناه دخلناه للبونبه، وخرج من البونبه مشى directement لفين؟ لعند الشلال. لاحظوا معايا مشاهدي الكرام، راه الخدمة دازت في المستوى ودازت خدمة نقية والحمد لله والشكر لله. بالنسبة لهذا البالون راه كيف ما قلت لكم بالون ديال 600، ها هو هذا مشاهدي الكرام، بالون ديال 600، وال multivoie ديالو هو هذا، راس de position فيه يعني كاع الحويجات ديالو، كاينه rinçage، كاينه lavage، كاينه filtration، كاين waste اللي هو vidange، كاين recyclage، وكاين fermé. هذا هو الراس ديال ال position. وبالنسبة للخدمة راه حنا دائما كنديروا خدمة نقية بالقانون ديالها، يعني ب les raccords réunion اللي هما هادو les raccords réunion، هادو les raccords اللي هما mâle à coller ديال 2 pouces et demi. وبالنسبة للكلابيات راه حنا دائما كنخدموا بالكلابيات اللي هما هادو. لاحظوا معايا مشاهدي الكرام، اللي هي خدمة نقيه، les vannes راهما مستفين، يعني خدمة قانونية مقاده على حقه وطريقه. راه بعض المرات كنمشي لشي لوكالات كنلقى كل vanne مليوح في قنت. انا اعوذ بالله من قولت انا، يعني رص الشعب راه ما كيديرش ديك الخدمة العشوائيه، ديك الخدمة اللي ما خداماش. انا راه كنبغي نبدا الخدمة ديالي من ال départ، يعني ملي كنشد la piscine انا في ال départ ديالو راه كندير لكم يعني الخدمة على حساب ال finition. يعني ملي كنجي نبوزي المسائل ديالي، les bancs de fond وال prise balai و les bouches refoulement، راني كنديرهم باش نجي نلقاهم بحال هكا مستفين. لاحظوا معايا، هذه ال prise balai، هذه les bouches refoulement، وهذه les bancs de fond، والخزان المائي هو هذا اللي لتحت اللي كيجر لينا يعني الماء من la bâche اللي هو خزان مائي، كيدخل لعند البونبه اللي هي هذه، وكتجروا البونبه لعند ال ballon filtration، كيتفلترا وكيعاود يرجع نقي مع الدفاعات اللي هما هادو مشاهدي الكرام. والخدمة راها الحمد لله شكر راسها، راه ماشي انا اللي غنشكرها، نتوما المشاهدين الكرام اللي كتشوفوا الامور كيفاش غادا وكيفاش la piscine ولاو عندنا حاليا في المغرب. راه الخدمة ولات نقية وخدمه في المستوى ومن الطراز الرفيع، وكنعطيو يعني الخدمة وكنبقاو مع ال client الى اخر نفس. بزاف ديال الناس اللي كيعيطوا لي تيقول لي الثمن عبد الفتاح عندك شوية زايد. خوتي راني عارف علاش كنعطيكم الثمن زايد، انا راه ما غاديش نهرب عليكم ولا غنبدا لكم الخدمة ونزيد، انا راه غنبقى معاكم ونعطيكم خدمة بحال هادي، بهاد الطريقه، بهاد ال design، بهاد التنظيم، بهاد التستيفه هادي، بهاد الديكور ديال هاد local technique. لاحظوا معايا راه خدمة في المستوى بالكوليات ديالها، لاحظوا معايا بالكوليات، بامور اللي هي يعني نقيه. راه كنعطيك خدمة نقية وكنعطيك خدمة بال garantie، يعني كنعطيك خدمة انا عارف راسي اشنو عاطيك اخويا. المهم المشاهدين الكرام، ال client اللي كيتواصل مع عبد الفتاح، هذا هو local technique ديال مدينة. بوسكوره، وبالضبط حي فيكتوريا. ما عندوش هذاك الفم الفوق، هذا عنده باب من la cave. لاحظوا معايا كتجي من la cave يعني وكتدخل. وبالنسبة للرمله راه حنا كنخدموا بالرمله ديال استرال بول، يعني نفس ال ballon filtration اللي كنخدم به استرال بول، وكنخدم بالبونبه استرال بول، لا هي لا البونبه ديال ال filtration لا البونبه ديال الشلال. وبالنسبة للرمله راه كنخدموا بها حتى هي استرال بول، فيها الغليظة وفيها الرقيقة، هي اللي كنخدم بها انا حاليا في جميع المدن المغربية. يعني اي مدينة كيمشي ليها رصاص الشعب راه كنخدموا بنفس ال qualité وبنفس السلعة، الا كان ال client باغي هو شي سلعه اخرى كيبقى الاختيار ديالو ديك الساعة. اما الا كنت انا شاد، عوذ بالله من قلت انا، الا كنت شاد يعني من عندك la piscine complète، راه كنبغي نخدم لك بخدمة نقية وسلعه نقية اللي ما غتحاشمنيش معاك. فهمتيني يا خويا ولا اختي اللي كتعيطي ليا وكتقولي لي انا راه باغي نخدم يعني la piscine ديالي، ولا خويا اللي كتقول لي باغي نخدم la piscine ديالي، ها رصاص الشعب يعني باش كيخدم يعني بسلعه نقية وسلعه في المستوى وسلعه يعني اللي ما غاديش ترجع بندامه من بعد. اخوتي المهم ما بقى لي الا نودعكم، خليكم معايا يعني الفيديو الجاي راه غادي ندير لكم يعني ال design وال finition ديال la piscine في ال décoration اللي كنت قلت لكم ديال داك الشلال، يعني وداك المنظر الجميل اللي كاين يعني عندي في هاد la piscine ديال فيكتوريا. راه هاد الفيديو ان شاء الله اللي قادم اللي من مور هذا راه غادي نديرو ان شاء الله باذن الله ال finition، وال finition هو اللي غادي يبين لكم يعني اشنو كيعطيكم رصاص الشعب. يعني راه كنبغي يعني نبدع في العمل ديالي، كنبغي نعطي خدمة نقية وخدمه اللي غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم تشكروني عليها، ماشي نعطيكم واحد الخدمة اللي هي عشوائية وما غتعجبكمش. المهم الناس اللي كيعيطوا لي تقول لي يا عبد الفتاح راه بغينا دير لنا واحد formation على la piscine وعلى local technique، يعني المبتدئين، الناس المبتدئين. خوتي انا راه اي واحد كيتواصل معايا يعني في الواتساب راني كنعطيه داكشي في الواتساب، يعني راه صعيب باش نشرح لكم هنايا في الفيديو ونقول لكم كيفاش ديروا كيف، راه صعيب لان كل واحد اشنو كيبغي، فهمتوني اخوتي؟ يعني اي واحد تيقول لي عبد الفتاح هذه كيفاش دير راه صعيب. المهم اللي تواصل معايا في الواتساب راني نعطيه الطريقة كيفاش يخدم، والا كان قريب ليا كاع راني نقدر نتنقل عنده ونجي ونصاوب ليه داكشي يعني في المستوى ونعطيه خدمة نقية. بزاف الناس اللي كيعيطوا لنا يعني من جميع المدن المغربية تقول لك عبد الفتاح كيفاش ندير لهادي كيفاش ندير لهادي. خوتي راه صعيب باش نوصل لكم انايا اشنو عندكم في la piscine، راه كل la piscine وال schéma ديالو، فهمتوني شنو كنقول لكم؟ راه انا دابا كنصور لكم راه كل la piscine والطريقة ديال العمل ديالو اخوتي، فهمتوني شنو كنقصد لكم؟ المهم حاليا هذا راه la piscine caniveau كيف ما كتشاهدوا معايا، la bâche هو هذا اللي كتشاهدوا معايا vidange. هنا عندنا يعني ال prise balai هي هذه، هذا عندي هنا les bouches refoulement هما هادو راجعين ليا من البالون، وهذه اللي هنايا les bancs de fond كيف ما كتشاهدوا معايا. ومنها خدينا البولبه ديال الشلال اللي هي هذيك راه هي عطيناها وطالعه مشات ليا للشلال. بالنسبة لهاد les bancs de fond والخزان المائي وال prise balai كنجمعوهم كيمشيو يعني جعبه وحده، كيدخلوا للبونبه ديال ال filtration، كتجي directement البونبه ديال ال filtration كتدخل ال multivoies، يعني كيدخل ال ballon filtration كيتفلترا هاد الماء اللي كيدخل يعني من la piscine، كتشدو ديك الرملة الغليظة والرقيقه حتى كيتنيطوايا كيولي نقي، كيعاود يخرج نقي كيمشي لفين؟ لعند les bouches refoulement. هذا هو اللي كاين مشاهدي الكرام، وهذا هو اللي كتشاهدوا معايا اللي كيكون يعني في ال multivoies. هذا directement فين؟ هذا vidange غادي مريوح direct على برا. وبالنسبة لل ballon filtration ملي كتعرفوه راه توسخ، كتعرفوه من هاد كيفاش غادي نقولوا ليه، هاد العوينة هادي ها هي ملي كيعمر ال calcaire بزاف في البالون كتبان لكم هادي ها هي كتبان لكم توسخات يعني ولات كحلة، كتعرفوا بانه البالون راه صافي يعني توسخ خاصو يتنيطوايا. شنو غدير ليه؟ rinçage و lavage، فهمتوا خوتي؟ باش كتخرج داك الوسخ كله كيخرج كيمشي لعلى برا. وهاد المانومتر اللي كتشاهدوا معايا يعني ملي كتكون البالون توسخ كيبان لك هاد المانومتر وصل لعند الحموريه، يعني ما كيبقاش في الخضوريه ولا الصفوريه، كيوصل حتى لعند الحموريه. هادشي علاش المانومتر دايرينو في البالون باش كتعرف ان ال ballon filtration راه توسخ. المهم حاليا رحنا اخوتي دائما كنحاولوا نجيبوا لكم الجديد، وانتم ما عليكم الا ديروا واحد j'aime واحد abonné، يعني باش تحفزوا القناة ديالي تزيد شوية لقدام ويولي يشوفها يعني المشاهد الكريم في مكان، يعني داخل المغرب خارج المغرب. كيبغي يقول لكم رصا الشعب حياكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.